تخيلوا كذا الأغنياء، والله الأغنياء اختاروا الدنيا ونف منهم، اختار الدنيا. لا حول ولا قوة الا بالله، ادعي لي بالهداية. فضيحة نيف، هذه آخرة الشهرة يا نيف. لا، ويتكون هنا عادي في حمام، تخيل في حمام يتكون عادي، شو؟ Yeah. من زين وجهك اصلا، من زينه في الواقع ما بنقابله. طبعا روان، بقول لك شيء، روان، اهم شيء الثقة في هذا البيت، اهم شيء الثقة. واضح واضح، الثقة مليون. انتوا كسرتوا حاجز الخجل. سعد جغمة، شكرا. سعد جغمة. دقيقة، وين غرفة سعد جغمة؟ تدري من اخوياي لازم ادلعهم، اجيب لهم غرف، يعني تخيل اسكن فيه لحالي بلا استهزاء. واضح انت اللي قاط وجهك. طبعا هذا الجلسة ال VIP اللي مستحيل احد يجلس عليها، لان كلهم والله في كأنه IP. كان بجدتي من 2006، هذا صراحة cringe. تخسرت. ريل. عقبين. شكرا. هذا لون فستاني كي سويتي فيه حفلة، ذكرتي؟ المهم. خارج منا على طقمة قد تعبان. لو سمحتي، لو سمحتي. هذا الطقم نيف استحي بيني وبين نفسي البسه، طالع فيه في البث امام الاف الناس المؤلفه انه يعنيني bad boy و oversize وكذا، وهو فعليا مو لاقي مقاسه. خسرت عقبين، يعني تقلب. ولسه في ناس خاقين عليه الا نيوف. تكفون، حلمي اتزوج على ايه؟ سوء تغذية، سوء منظر، سوء نية، سوء اخلاق، سوء على سوء على سوء، قلت سوء لا نهائي. على الاقل بتزوجوني اوادم مو زرافات. لا بالله، على الاقل ان يتزوجوني رواد كرة السلة الطوال. بغيت تقول رواد فضاء. كنت اقول رواد، حاقدة علي ام الحصانات بسميها. بس روان، صراحة شكلك اليوم مع الصباح مرة حبيت يعني. اليوم بسوي صراحة. اطلالة قوية في الصباح، ترقب. بس انت مجنونة، كلك قاعد تهبدين في الشبك، مجنونة انت، مو بصاحية. لا حول ولا قوة الا بالله. عاد تخاف من الكاميرا يا تخيل، تخاف من الكاميرا. اليوم صورتها وقمت تخاف من الكاميرا. صحيت من النوم ربي احسب انه انا فجأة هكرت حسابك، ال mention كله مقاطع ماضي نيف، سنابات نيف، بث نيف جاب العيد. ترى اراقبك من صح، صح. البروجيكتور، ترى اراقبك على فكرة يعني، okay؟ هذا بث اللي من العصر الحجري، ليه قاعد تتابعه؟ اوه هوس. بعدين دقيقة، اصبري لو سمحت. يا جماعة يعز وربي أختي قالت لي عزتي لك أنا ومنصور إذا اختفينا من العالم طار محتوى نيف في السناب، والله. روان، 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 صابرين عندي مع سؤال. الأرض. روان، تقويم عندي سؤال. منصور لو له فم كان هرب برجوله وخرج من فمه. روان، لو سمحتي، بالله ايس كريمك تاخذين من البقالة وانت رايحة؟ بابو أبو ريال المطاعج. يا ليل. أوب، ايس كريم جالكسي، لا لا لا. جالكسي والدنيا عكسي، شوفي. أوب، بدأنا نتطور، بس طعمه حالي يجيب سكتة قلبية، ما يعجبني صراحة، أحس حلاه وايد over، وأنا إنسانة وايد healthy. يعني واحدة تشرب غوار كلها مويه، ايش تتوقعون منها؟ ايش هذا غوار؟ اكله ولا حلا ولا ايش؟ الغوار كنت تحطينه بالفريزر وتهاوشين انت واختك عليه، وين تاخذ صار الجهة اللي الثاني فيها؟ الليل. الجهة ذيك اللي عرفتيها، اللي تمسكينها من هنا. والله نفس زينا نحن، الله، نفس حياتنا كلنا والله. يلا كلنا الحين كومنتات، كلنا كومنتات الحين. نيف نيف. الله، سعد جغمة جالس جنبي. يلا حققت حلمك، شوف سعد جغمة جنبي جالس. وش؟ راح الفلتر روان، راح الفلتر. هذا كله وانا اوريك وجع Apple Watch، جتني هديه. اسمع، وين المعاملات؟ ترى بنختم عليها، خلينا نضغط على روان. ورينا تسريب حصري لسعد جغمه. سعد جغمة تبي تكلمك روان، من اول تناديك سعد جغمة سعد جغمة، ما في ما الله يستر عاد. سلم عليك. سلام أوه، صح. صوته والله لحظة إدراك، كلهم نبرتهم نبرة أغنياء إلا نيف نبرة مهربدين. الحين هذه تسميها شوفوا الضحكة كيف، نيف ضحكته زي المعزة. بأمانة شوفوا فرق الضحكات، شوفوا الفرق بين الضحكات. هي تلمح يضحك وما ادري ايش، الله يستر من الجاي. تكي بثه، روح تكي بثه، الله لا يوفقه، والله انه متكي بثك. ريل الفهد ارحب. والله انه متكي بثك، يعني ابو ذا وجهك، حتى اخويا سيطرت عليهم. الله يسعدهم، والله اني انسانة طيبة، اتمنى الخير للي حولي. الله لا ترى، لا بس ازرق اليوم زيك. لا، في ثنائي قادم، في ثنائي قادم، ما اقدر، في ثنائي قادم. دمعة اغنياء. دمعة، والله لا يوفقها، اختارت صح. عاد انت وجهك ما ينبلع، بس يلا، مو مع الاخلاق والفلوس. wow. سعد جغمة، الجيتار يجري في قلبي. يسعدك، تسعدك يمنعك، الله يسعدك. اوب اوب اوب، سعد جغمة احرجني دعمك، احرجني، احرجني جدا. اوب اوب، سعد جغمة، شكرا، الله يسعدك. احراج. ريل الفهد، ارحب ارحب يا ريل الفهد، ارحب. حسود. جيب جيب جيب، هذا بثك. نيف اسد، تكفى اسد، اسد بسرعه، نيف اسد، فرحني اسد بسرعه، اسد اسد. دحين 240 نقطة، ايش بتسوي بالجولة هذه؟ انا بدعم فيها نفسي، يلا ها. وين كل الفلوس راح تنزل؟ وين وين؟ حسود. نيف بسرعه، ادعمنا باسد، انت اسد وانا اسد. خلاص. نيف، الاسود وينها؟ ارحب يا سعد جغمة، ارحب ارحب. المهم بقول لك شيء يا روان. خير. اصبر، خليني بس السماعة. كل ما اقول بسافر ريال يحلفون علي، الا واجلس الا واجلس الا واجلس. روان، محبة الناس غير تترك يا روان، تعبت. هذا اللي قالوا له اقلط وقلط، ترى عادي تقدر تثقل وتقول لا عندي اشغال وتروح، ما حيمسكوك ويروحوا. حاولت اثقل، قالوا لك طيارة، انا احجز لك طيارة، حمد يحجز طيارة واضح ثانية. واضح انك يحجز- مرتاح لدرجه مطقم سروال بيجامه مع فانيله، غير هذه في البيت ما اسويها. ايش تبين لابس شورت على فكرة، تبين ابث بشورت؟ لا، خارج منها يوم رحت المالديف وختمت اخر سنابه بالشورت عشان المشاهدات قلت ولا ايش؟ نسينا ما كلينا، انتوا الثلاثي كلكم لبستوا كراعينكم برا، والمراهقات wow فديتوا فديت الكراعين كانها مكنسه تهبل، كانها خشبه يا ناس، نسينا. اول مرة ادوخ زي كذا، دخت. شوف بقول لك شيء، هذه حركات كلها تخطيط ناصر السبيع على فكرة، يعني هو قال واضح، لانه ناصر الشورت حقه القماش خلص، سوى شورت ولادي. لا، انا مقاتلنا لواحد فك القميص يمشي بالقميص، عرفتي كذا؟ اوه، انه شاروخان وكذا. ايوه، لابس قبوع، شفتيه؟ قبوع وتقويم ونظاره، نظارتي اغلى من حياتي واغلى من كرسي. لحظة، تراك نيف مو قادر يتخطى التقويم لأنه كان حاط تقويم تقويم. روان، احس انك رجعت للفلوقات، صحيح الكلام؟ صحيح، لقمة. ما استخرتي؟ خلاص احنا يلا خلينا تغيرنا ال topic. لا، فلوقاتي صارت صحبة. صحيت من النوم، فرشت أسناني، أخذت عباية اللي قيمتها 3000 ريال، لبست ال shoes حق الفندي أفندي، فندي من اختيار وذوق جيد طبعا أكيد. فندي المفروض يسجلوه باسم على كثر ما حلب ال brand، ترى والله في براندات ثانية. لا، انت ما شفت سناباتك عيد اليوم، جمل ونياق وما ادري ايش، قال لك عشان السودان جو البدوي، الولد البدوي، عرفتي اللي ما ادري. ايوه، التصاميم فديت ولد. وحليب الناقه ال Spanish latte حقنا، عرفتي حركات كذا، وانت كذا حق الناقه كذا يسوي بوخ. حق. ما ودي اقول كلمه، يعني احلب الناقه، بغيت اقول اللي في بالي. قلبي قلبي. يعني تسامحني، مو قصدك. يا ربي. اخ، قسم بالله تقول سعلي، شفتي تقول جني اللي يلحق يطلع، شفت تذكرين طاش مطاش ما بعد يطلع من البير زمان؟ الجن اللي يلحقنا في الليل واحنا رجل خروف، رجل حمار، رجل مدري ايش، اللي يجيك طاش مطاش. يا اخي انت كنت تمثلين طاش مطاش، في واحد كان يشبه لك، ايش اسمه؟ في واحد زي كذا والله يشبه وجهه طاش مطاش، قسم بالله العظيم زمان كان يمثل نحيف. نيف كانت جاء الاتحاد، ما سمعت الخبر؟ سمعت انك تلعبين جب كانتي محور متحرك، من جد؟ والله نيف ازعل ترى، خلاص ترى عندي مشاعر. يلا دراما تصميم انه نيف متنمر ويغلط عليها وكذا، ويجوا الحاقدين، انت دراما. الله، وعاد يحبون ذا المقاطع، اقول لك شيء. ايوه، جوهم الان. تدرين ايش صار؟ بقول لك شيء، في واحدة الله يستر علينا وعليه، بلعتها block، كل ما تدخل بثها بلعها block، ما اعرف كذا بيني وبينها block. المهم سوت مقطع. ايوه. تخيل، بس المشكلة ارحب يا حسين العتيبي. هو جاء عندي يدعم. حسين رغم انه مسروق ومزروف الا انه يدعم اصحابه. الله يسعدك. بعدين دقيقة، عندي سؤال، كانكم داخلين guest بالغلط شيء؟ لا. أنت والله وهو. لا والله. هو ونيلوت. حلل النظرة الأولى، شفتيه وعيونه بغت تطلع. والله حرام، احس مسكين، ما ادري. عشان دعمك الظالمة الخبيثة. ايوه، عشان اخليه يبيع كلامي كذا بالكلام بس. روان، متى تبطلين محتوى المكياج؟ نيف، متى تبطل تروح قطر وتحلب الناس؟ خلاص يا ابني، ارجع بيتكم، تكفى. تكفى خلاص. ما ادري ايش. انا قاعد انحلب يا روان، انا اللي قاعد انحلب يا روان، انا قاعد انحلب والله. انه يعني اني اخويا وكذا، فين اصحابك حقون البدايات؟ والله تكبرت عليهم خلاص. والله الناس تتغير لما تشتهرين يا روان، خلاص كل ما اشتهرتي. انا اللي يقهرني انه نحن لما نشير هم يتغيروا، مو احنا. انا كل صحباتي هم اللي يتغيروا علي، المفروض انا المشهورة اللي قال لك اوه اتعجرف، اوه اشوف نفسي، بس انا اللي كذا اروح عليهم، هم اللي مشهورة خير ارفع. لا، ويحطون غلط عليك، انت اللي سحبانه. ايوه، انت اللي ساحبه علينا وانت اللي غريتك الشهره. يعني تبوني اسيب بثي واجلس اطق معاكم حنك لقمة التونه؟ انت ما تعتبرين بشر، لقمة التونه من جد. المهم اسمع روان، بقول لك شيء، متى نشوفك معاك قطوه كذا تسوي معاها ترندات؟ يا اكره البسس، يمكن اجيب معزة يعني زيك، يكون صغيرة وجهها نفس ملامحك الحلوه. لا، انا محجوز لاهلي يوم العيد، ما اقدر. نيم واحد يقول سمعت ابويا يقول قصة سيدنا اسماعيل ويوم عيد الاضحى انه ايش بيذبحوه. تصدقين يا روان، اقول لك شيء، ترى انت بتعيشين خمس عوائل يوم العيد، تدرين ليش؟ انت طويلة ما شاء الله، فانت ما شاء الله هتكفين. المشكلة انت نيف، يمكن لو قطعوك ما يطلع منك الا عظام يسووا فيها كوارع. والله يسوون فيني ستيك انطمي، انا يمدي، لكن انت ايش يسوون فيك الستيك؟ حمير. الستيك كله قول من راسك مثلا وخش الستيك بالخشب، بس هذا هو المحل اللي فيه لحم، الباقي كوارع. ايوه رقصني شكشكني. ترى هي طويلة، يسوون فيها سيخ كباب. هي ذبة الكباب دي انا قلتها من زمان. نيف، ما شفت اليوم سناباتي وانا العب جولف وكذا عفوية؟ وين اوقف جنبها؟ هذه تناطح السحاب، هذه ناطحه سحاب، ما جت تلعب كوره، شتت الكورة ظفر طيرتها طلعتها اليمن. نيف شوف وانا العب جولف كذا عفوية في ديته. انت تلعبين جولف؟ شوف شوف. ايوه. وانا اقول ايش اللي صدم راسي عورني. واضح يا جماعة من القهره الكورة وصلت لين قطر. روان، لا تسوي نفسك روان هولمز بنت تشارلي من مدري مين، ولا تلعبين تمارسين رياضات الجولف. بس دحين قاعدة ادور look مناسب للجولف، بس مو تدور look مناسب. كذا انه زي حق بنات الرياض. بنات الرياض حرفيا. بس مو لاقيين look مناسب يعني للبادل. تلعبين بادل؟ ايوه. هذا المفروض ما تلعب معاهم بادل، تلعب مع ذول اللعيبة الكبار، هذه تضرب الكورة بيده وين بتصير؟ خارج منها. نيف، هذا على خارج دوري منها. المحترفين. خارج منها. والله اني العب بادل اعرف. خارج، انت ترى اطول مني، انت لو شوية دغدغه السحاب تنزل لنا. قسم بالله انا احسك انك جاي من افريقيا من غابه الادغال، انت مع الزرافات تمشين. خارج منها. شايف سيقانك كانها خشبه سيقان، وشفت ذولاك المهرجين الطوال اللي يجوا في المهرجانات؟ هذا نيف ما يحتاج يركبون. اعترفي، Winterland طالبك، Winterland طالبك الموسم الجاي، اعترفي. انت طالبينك على اساس انك مهرج في ال Winterland. سحب عليك البوليفارد ما عاد يجيبونك، رحت Winterland. وانت سحب عليك رحت قطر مسوي فيها نعامه وتحط التهم. لو سمحتي، مزرعة سعد جغمه اللي فيها حيوانات، لو سمحتي مزرعتهم. مزرعته. بس كان اقول لك كل اصحابي حصلتهم اليوم، سبايكي منصور. بس الحيوانات عليهم سوء تغذية كذا، احس ما قاعد يغذيهم، بس اكيد فلوس اكلهم قاعد يصرفها على الدعم. النعامه مسكينه خلاص بتموت. ترى والله في اشياء ما صورتها، ترى عنده 8 سيارات والله، ما ادري 7 سيارات والله. ما شاء الله، السيارات كلها كذا. ارحب الدولار الليبي، والله لا اصيدك، انا جاي ليبيا ولا اصيدك، انا عندي معارف بليبيا، تعرفين تتكلمين روان ليبي؟ ما سابها يا عزتي اللي في ليبيا. عندي اصحاب في ليبيا، عندي الدولار الليبي. نيف بيغلط. جايينكم على ليبيا، ما نبغاش نجيكم على ليبيا. حالة استنفار في ليبيا. كلهم عرفت ال reaction ذاك اللي يجرون؟ الناس اللي يجرون. ايوه ذيك الطويلة اللي تجري وراهم، هذا انت الطويل. لا هذا انا، لا انا ما نيف لما كنت صغير كانوا يخوفوك بايش؟ انا كانوا يخوفوني النمنم. ام العاب النمنم. الله يلعن النمنم كان يخوفني. يا الله دمر طفولتنا تدمير يا شيخ. روان اقول لك شيء، ترى انت المفروض ما تخافين يعني. ليش؟ اما انت تخافين تتحسسين يعني، احس مو لايق عليك. والله حتى انت نيف احس ما عندك مشاعر، ما اتخيلك. انا ما اتخيل يوم من الايام انزل المطبخ اخر ليل لمبة طافية اشوفك كذا في الزاوية، والله يخرجك والله لابكي. واقفة كذا طويلة. انا اذا شفت ظل خشمك ممكن انصرع، اذا شفت ظل يدك دي اللي كانها هيكل ممكن اشرد، لو شفت سيجانك اللي كانها سيجان عناكب نحيفه وقلنا كل انكسرت، انا اللي والله بخاف، انا اللي بشرد بيدي حتى مو برجلي من الخرشه. والله هذا المكتب اسمه كابتشينو اللي بسمع عليه والله. ساعات جوه تضحك وتتكركر يعني انه نيف ضحكنا على ارض الواقع. فديته. لو سمحت انا متفق معاهم، اذا بثيت تضحكون على اي شيء. لا متاكدين؟ لو سمحت اضحك. لا انا اقول لا فعلا بلوس. مسكين سعد مهدد، اذا مهدد سوي SOS. ميتين علي ويحبوني، ميتين علي ويحبوني، يتمنون ما اسافر. انا اقول لك صادق. صادق والله، واضح واضح اكيد واضح. وجهزت اغراضي، رتبتهم الشنطه. يعني بكره ان شاء الله، اليوم بيوصلني المطار، بيمشي 200. ما حد بيوصلني، بتوصلني روان؟ بالله انا جاي جده، سوي لي استقبال ورود وحركات، يحسسني مشهور. يا عمري هذا يحسبني كل ما احد من المشهورات حلبهم نجيب له ورق عنب، في النهايه يجيبونه ويسفل في الورق عنب حقه. وين؟ ما تشم مني. رود جابت لي ورق عنب صحن مساجين. صحن ورق عنب بنكهة السلطة، سلطة بالورق عنب كله اخضر كانه شيء. بس والله حلو والله. الحين يجوني يقولون خير، البنت ما قصرت معك. ورق خير. عنب رود كله اخضر، حاطه فلفل رومي على خس على جيل، اهم شيء كذا لون اخضر انه يعني اني زينه. انت شفت حبه الفلفل الرومي اللي حطتها؟ قنبله، مو فلفل رومي. فلفل رومي قصتها من البدايه للنهايه، فلفل رومي حبه كبيره حطتها بالنص. حتى ما تعبت نفسها على التقطيع، قصر. يعني ليت الرز ضابط، حطت جريش. لانك ما تستاهل الرز، حطت جريش، يعني تدري وش. انا استغربت. المهم روان يا بقول لك جماعة والله الصباح ما ادري وين اروح مع البنات ولا كذا ننزلها. سعد جمعة حليت اكلت حلا، ترى في حلاوه حامضه وراها، تبي تاكلها؟ يا حمار روان وطلع ورا. حسبي الله. روان هذه كبس. هذا فنية الداخليه بعد ما شفت مقطع في اليوتيوب عن كلور ما أدري. والله هذه فنيلتك الداخلية الستار مصفرة لونها قالب على رمادي، قز ال double 4000. يا double double double. قز ال double هذه خلينا نشوف إيش الفاصلة. حكم. راح نحكم، إذا حكم حنخليه يرجع الرياض. روان احس السعوديه ظلمت. لا ايش دعوة، والله نور، حتظلم إذا أنت رجعت صدقني. احس بيجي غبار جده، انا عواصف. جاي جده تري. وين فلتكم في جده؟ وين فعاليات؟ وين؟ اهم شيء بقول لك ال stylish حق جدول عيال جده، اول شيء لازم يلا. بنطلون oversize كانه برميل، عادي تقدر موجود. تسرق حق ساعة جغمه. تيشيرت، لازم تيشيرت يكون مسبح 6 X large. Brand سعودي ينفع؟ لازم ايوه، وكذا علامات المقاس كذا ساده، ولازم الشعر كله curly. صعبة. طيب ولازم الموضوع مزاج. المزاج، يروق المزاج. المزاج. اهم شيء وجوردن لازم جو بالاغاني وقص. ايوه، اي اغنيه ريمكس، اي شيء ريمكس، ايوه، وتوليع وكذا، هوبي جوي عالي يا خالي وكذا، فهمت؟ ولازم في الشله تكونوا منوعين، اسمر ابيض كذا، فهمت؟ اللي مسوي tan اللي ايوه، واللي tan واللي مشوي على الفحم واللي لونه احمر كانه تندوري كذا مشكل. والجامعه وين؟ في سيتي ووك؟ سيتي ووك خلاص سكر، الحين ما عندنا الا الواجهه والرطوبه 1000، فهمت؟ يمشون كذا، حتصيح يسوون معرق. كذا يمشون. ايوه، والشمس تدري انه الساعه 7 صباحا يوم الخميس الواجهه كذا تنيف الشمس، او انا احس جلدي انطبخ، اللحم صار well done، والناس كذا مستمتعين، ويه، واللي بالدراجه يشطفوا، واللي يجي مأجر سياره مرسيدس ندري انها مأجرها من اللوحه، ايش السياره المرسيدس دي اللي لوحتها كلها حروف مختلفه والارقام ما ادري من وين جايبها، ويقحط كذا انه اوه البنات في بدايته عنده مرسيدس، شعره curly، امانه ايش نكهته؟ اكيد عنب توت، اوه جوي عنب توت، وربي لحجنا لحجنا. روان بقول لك شيء روان، انا صراحه جوي اروح الواجهه واخذ ال crispy واجلس في الزاويه عند ذيك اللي عند البحر، عرفتي ذيك المكان؟ بطاطس وكاتشب كذا حرقان. مع ايوه، وعصير توت سلاش احمر ازرق. لازم mix. عرفت ذاك المكان اللي بالكورنيش اللي جوا كذا جوا جوا، امسكها زاويه اصور مقطع كذا، عرفت مع أيوة، الامواج. مع اغنيه رومانسيه، انه يشكك الناس انه نحن مرتبطين ونحن ما حد طل في وجهنا. ولا حد درى عنا ولا حد اهتم فينا. بس روان اقول لك شيء، ما في حد قد جاء عندك وصارحك؟ والله يا كثر من اللي يصارحوني، بس انا باب مغلق مسدود للعلاقات صراحه، ما استقبل العلاقات كذا. ايش المضحك في الموضوع؟ وفره يا وفره، ارحبي. سمول عصيده. حيجحفل نيف، انت قد احد اعترف لك او شيء كذا نقدر نقول؟ والله قد اعترفوا لي واجد. اكيد انها مسحوره. واحدة من الاثنين، يا مسحورة يا تضحكها، واحد من الاثنين، ما في حل تاني. تدرين في واحدة من كثر ما هي مهووسة لبست جنوبي عشاني تبي تحس بالصيت جوي. تخيلي. واقول لك شيء. مين ذي يا ترى؟ خلينا نفكر. ما راح اقول لك. اوب اوب اوب، غامضة جدا، ايوه. تدرين ايش تقول لي؟ تقول انت دنيتي، انت ناسي، انت اهلي، انا مستحيل ما يعني انت كل شيء، عيوني لك. شو اخبار مين باقي يقول دنيتي وناسي؟ والله هذه حق الشاتات، ما حد الناس اوه يا حبي يا قلبي يا baby يا sweet. وانت وش عرفك بهالعلوم انت؟ سؤال. لا، لانه الناس اللي كذا يبدا اول شيء في مرحلة التلميحات، يا baby فديت. رواش، انت بتعرفين مع مين؟ أه. اقبل العيد ولكن ليس في الناس المصير. بعدين ايش عندك سينما وحركات ومدري ايش وممثلين. ايوه والله، مرة الممثلين عسولين، كان نفسي اخطف الممثله، بس في بودي جارد يا راسي، كان نفسي اقول له بالله قطع لنا من لحمك شوية الليف، بس لو حطيناه عليك بتصير كذا زي البقرة مبقع الوانك. بس انت تبي تروحين الممثلين هذا، تبي تدخلين التمثيل، تحس بالتيك توك بيسكر بالايام، نصابه ومحتاله. ايوه كذا اضبط علاقات. ترى فيلمك بعدين ما شاء الله وش السناب السريع، حسيته بدون نفس. لا، السنابه دي حسوده، وربي صورتها صوره حلوة وانا حقتي كذا مزلزل، وانا خايفة لا احد كذا يقزر علي. بعدين روان، من باقي يصور متحركة؟ من باقي يصور متحركة؟ تكفين، رابط تحديث. انا معلقه في 2006، خلوني، اهم شيء اني مرتاحة. والله محرك ما اصور كثير، بس اتمالح على اغاني دلع وغنج. بعدين صراحة ممثل وانت طويل جنبه ما ينفع صراحة، انت مرة عملاقة تطلعين كذا. حسبي الله ونعم الوكيل، يا ناس اعتقوا طولي. وبعدين ايش فيك روان؟ صرت من شلة البنات اللي يصوروني، انا بسوي نفسي اسولف، ترى واضح الحركات هذه. لا، ما قد سويتها، تحسبني زيك؟ يقول لي العيال يلا يا عيال سووا نفسكم سوالف وضحك واحط عليكم صوت، هذه انت سويتها واعترفت بنفسك، تجي تحطها فيني؟ اقول يلا الحكم الاول. احكام بسيطة. الحكم الاول ترجع. سعد جغمه يقول كم طولك؟ 174. الصدق؟ الصدق، بس ان شاء الله بعد كم يوم بسوي عملية قص السيقان، حتصير 150 عشان تعتقوني، شكلها بتنقص من عيونك لوحدها. تخيل روان تتزوج، زوجك يصير وهي تمشي كذا. والله انا اذا تزوجت بضحي، يوم زواجي بلبس flat عشان يعني زوجي ما يكون اقصر مني. طيب ما جربتي سيارتكم تكون شيول طويلة كذا؟ لا، ما ينفع تحطين سيارة صغيرة تركبينها. وا تخيل نيف، عندي معاناة إن كل ما أطلع سيارة يكون مقعد السواق راجع ورا وكذا، خلاص أهلي صاروا يقولوا السيارة لازم العيال مقعده على ورا لازم. أيوة كذا، إيش في يا عمي؟ ويجي يجيك بالسيارة كذا يسوي. متحرك، ايوه كذا، ولازم اغنية ريمكسات. دي جي اصيل، انا مش فاهم، انا مش اذيه. لا، الحين في الشباب طايحين على الاغنية الحين، ايش اسمها؟ يا انا من شفته تملكته، يغار يغار يغار. نيف، ترى لك رقعة سوداء في الستريكات، لا تحاول تبربر يمين يسار. أنت بكبرك الهداءات رقعة. وعلامة اللكزس، وانه يعني اني حبة تملكني بنانية صعبة حيل قوية شخصيتها، والتمالحات والنظرات القتالة، ويجي في ال story يا جماعة مين التمالح cringy، كذاب والله يتمالح. لو تلاحظين كلها مع اضاءة الشمس الصباح. أيوه، عشان الغمازة قال لك تبان وكذا. يا خوجين الصبح تطلع حلوة والله، بعد ما يطلع. ناروتو. هيا خذ لك زينب العسكري. روانا نيف. نارو. روانا، نروح، عندي سؤال، ليش لما تتملحين مع اغنية مزكيان كأنك انا كنت جاوبيني الحين، انا شايف المقطع. نيف لا، ابلع. باردة mute. ومثل mute. الثلج. ابلع mute، ابلع mute، ابو خشم، ابو خشم، ابو خشم. يا اخي حتى انت تدبر علي تقول ابو خشم. يا أخي. أنا انفذر. نيف، انت تذب على طولي وانا اذب على خشمك، ايش رايك نحسد بعض وانا اقصر وانا اصغر؟ نارو، ليش قصيتي شعرك؟ شنو؟ ليش قصيتي شعرك؟ جاتك اكتئاب؟ نيف، تبغى تضحك؟ ايش دخلك انت؟ اشوف. ها؟ اشوف. يلا. والله قسم بالله ما شغل الديرة. نيف نيف، نارو نارو تتحسس وتزعل. تزعل وكذا، لا تسوي وجهك حزين، ترى نمزح. دا اسوي نفس الكلب المظلوم. اه، اعترفت، اعترفتي لو شنو؟ لو بس كأنه تتخابط. شعري طولان، لازم اقصه. لا لا، حلو كذا طوله، احس سويه خصل وردية واحمر وازرق كذا، قوز قوز. يا عمي مو قوس قزح يا قلبي. آه. انا روح. دا يحضر ذبة من صفنت على التليفون، يا ريت اعرف سوالفك يا ابو خشم. والله بغيت اطلع ذبه يا عيال، اقسم بالله العظيم. يلا قول قول شنو. خلاص، اما ذا دقيقة. يا الله، يا رب، انا قاعدة بكل شي، يا رب، بس يا الله. يا نارو. حتى ها. وينك في؟ حتى روان صفنت، يا رب خيركم. خلونا نجيب رابع. تحمست، يلا عاد نيف. ما حصلت، الله لا يوفقه يا اخي. في reaction مدري memes، نعجة كذا مركبة تقويم، حاطه شعرها على جنب، cute، عرفتي روان؟ يا اخي خسيس، عنده جوال كامل اسمه جوال الرياكشنات حرفيا. والله ما اخليكم، والله ما اخليكم، والله ما اخليكم. هذا ايش بتسوي؟ هذا ايش بتجيب؟ متهورة جدا، متهورة. ما شاء الله، ليش متهورة. نفسك كبيرة نارو؟ يا reaction سناب، ابي reaction سناب. مستحيل مستحيل، لازم اوريك، لازم اوريك، ما اقدر. صلاة صلاة يا حبيبي، قم. صلاة صلاة صلاة، استغفر الله العظيم، صلاة. اسمع، هذه ايش فيها الجاهة ذي؟ قامت عصبت، عصبية وقبش. اوه، سعد جغمة صديق حسن يذكره بالصلاة، الله يديمهم. كتبان تصميم ابيض واسود. ولم يصلى عليكم. شفت يا روان؟ يصلي ويصوم. اوب اوب اوب، بفكر واستخير. المفروض هو يفكر ويستخير. لا بالله، ايش ناقصني؟ تحسبني نيف؟ انت اللي المفروض اللي بتتقدمنا تستخير مليون مرة. دز بس. هو سعد جغمة يفكر ويستخير. دز دز بس. صلاة صلاة يا عباد الله. يلا يلا، بسكر انا، بصلي، تمام؟ ما حد مهتم.